قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جبتلكم برنامج تصوير الشاشة جدا حلو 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 واحلى من الايرشو وسهل جدا. طبعا هذا البرنامج وجدا راقي. هسه طبعا دا بغير برنامج حتى اشوفكم البرنامج. هاي واجهة البرنامج، ندوس next، نجي ندوس على continue، connect train. زين، ندوس عليها ويبدأ التصوير. لما تنهي التصوير حي التصوير قبل نروح للاستديو. ان شاء الله يعجبكم البرنامج وطريقة التنزيل. هسه الرابط حاطلكم اياه تحت الفيديو باليوتيوب، وان شاء الله يعجبكم، واتمنى اشتراككم بالقناة ومشاركة للأصدقاء جماعة الآيفون حتى يستفادون من البرنامج. برنامج جدا سهل. تجي هنا تدوس install وتدوس install وينزل بدون أي مشاكل بدون أي شي. وفي حال إنه طلع لكم لازم تسويه تعرفه، طبعا ذيك مرة علمتكم، هسه برجع أعلمكم. تجون هنا تجون على هاي بالإنجليزي طبعا، وهنا تعرفوا تدوسوا لتعريف وثيقة، تعريف الوثيقة مالته، وتسووا. تحياتي لكم حبايب قلبي، وإن شاء الله يعجبكم الفيديو.